الله صليت على النبي. ايه اللي حصل؟ ولع. النار دي جايه منين؟ البنزين اللي تحت. لو فضلت كده ساعه هتفضل كده لحد ما البنزين ده يخلص. بص بصوا كده بص كده ايه ده بقى؟ ايه اللي بيحصل هنا؟ ايه اللي بيحصل؟ انا كده حرقت الايه؟ حرقت البنزين. بص كده بس كل ما اقرب البنزين بص كده بتحس ان النار بتزيد ولا لا؟ كل ما اقرب اهو يعني مثلا هنا عملت كده مثلا اهو بص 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 اهو خدت واخدين بالكم؟ اهو ماشي ولا ايه؟